سألت ماما ما الخبر، أين اختفى كل البشر؟ ترى سأبقى دون رفقة، ردت يا إنسان الشر، ردت يا إنسان الشر، ردت يا إنسان الشر. لن ينسانا الله، سيؤتينا من الغيب أحلى، فينسينا ما قاسينا. لن ينسانا الله، لن ينسانا الله، سيؤتينا من الغيب أحلى، فينسينا ما قاسينا. لن ينسانا الله. لما وجدت نصف قلبي سألت الغد ماذا يخبي، ما بعد العسر يسر والقيمة صفر. ردت يا إنسان الفاق، ردت يا إنسان الفاق، ردت يا إنسان الفاق، ردت يا إنسان الفاق. ولن ينسانا الله وسيغنينا به عن. السلام عليكم، مساء الخير عليكم زبائننا الكرام، مساء الخير عليكم محبين صفحة مريم كيدز. شوفوا خوتي، نحتاج ال live هذا يطلع، بارطاجيو لنا خوتي ال maximum. اليوم درك راني كنت في ال nouvelle ville، كاين بزاف زبائن تاعنا اللي راحوا لل nouvelle، كاين تقريبا راه اللي شقاو ما لقاوش كيما نقولوها السلعة خلص. شوف رانا من محل تاع ولاد فرونس، نزيد ناكد لكم رانا من محل تاع ولاد فرونس. بروفيتيو خاوتي ال maximum. شوفوا نبداكم بال jogging، هذه اللي كانت 65000، 85000 ولات 65، هذه بكل راهي 40000، هذه بكل 40000. تبدا من 6 شهور حتى ل5 سنين، هذه بكل راهي ب 40000. شوفوا خاوتي عندنا هذه اللي كانت دير 95 في تعميكي، هذه كانت دير 95 ودرناها لكم ب 75، درك راهي غير ب 65000. عندنا هذه اللي كانت دير 195 اللي فيها les couleurs les modèles. شوفوا خوتي هذه بوك اللي كانت دير 195 راهي غير ب 95000. خوتي بروفيتيو ال maximum، مش كيما البارح درنا لكم live من nouvelle، اليوم اللي راحوا تقريبا جاو retard ويقولوا لنا السلعة راهي خلص. بروفيتيو غدوه لازم الحانوت تفرغوه. شوفوا عندنا هاد ال survêt ثاني، هذه ال survêt تاع les clubs هذه اللي كانت دير ب 180 راهي ب 120. نجيكم هاد ال training هذا اللي ب 90000. صدقوني خاوتي هذا صرات عليه الحرب بالخميس والبارح. البارح هذا اللي فيه les pointures من 36 حتى ل 40، هذا كان يدير ب 90000 راهو غير ب 75000. خاوتي بارطاجيو لنا ال maximum، خلي اختك دير sport. شوفوا خاوتي فيه بزاف les couleurs، صدقوني خاوتي هذا بسعر الجملة والله ما هو ما تلقاوه 75000. هذا 75000 كي العادة تعرفوا مريم كيدز تشري l'affaire تبيع l'affaire. المرة الاولى شرينا بالغلا بعنا لكم بالغلا، درك شرينا l'affaire بعنا لكم l'affaire، راهو غير 75000. تبعوني مليح داك نعت لكم les couleurs اللي فيه. شوفوا خاوتي هذا بكل فيه من 36 حتى ل 40، هذا راهو ب 75000. بروفيتيو خاوتي صدقوني خاوتي والله ما تلقاوه بالسومه هذه. شوف زدنا جبنا لكم منه وكاين هذا الموديل تاني كيف كيف 75000، وكاين اللي يجيب السير راهو فيه quatre couleurs بكل فيه les couleurs. هذا شوف 75000 من 36 حتى ل 40. بارطاجيو لي ال live هذا، خليو الناس بكل تستفاد من ال live تاع اليوم. عندنا ال jogging هذه اللي كانت دير 85000، هذه بكل اللي قاعدين تشوفوا فيها راهي 40000. 40000 باطل، صدقوني باطل، اللي ما يقضيش غدوه طفرت فيه. وصلت على 3 لقيت الحانوت فرغ ومدايرين la chaîne. لا غالب او chaîne مش normal، الحانوت فرغوه. نحتاجكم غدوه الحانوت هذا تزيدوا تفرغوه، مش تجيو retard ومن بعد توليو تقولوا لنا كيفاه وما لحقناش. ماذا بيكم تجيو بكري تلحقوا وتديو بكل. عندنا هذه 40000 40000 40000. عندنا هذيك اللي كانت دير ب 150000 راهي غير ب 95000. اللي قدامها كيف كيف. عندنا ال jogging هذا الجديد هذا. كان يدير ب 140، حطيناه لكم والبارح راهو غير ب 120. عندنا هادي 40,000. عندنا هادوك تاع البنات، هادو تاع البنات اللي كانوا يديروا ب 100,000 راهم غير ب 75,000. عندنا هذيك اللي قدام هاي تاع دكوره فيها من 9 سنين ل 12 سنة، كانت دير ب 120,000 راهي غير ب 85,000. بارطاجيو لنا ال live هذا يرحم والديكم. عندنا هاد l'ensemble هذا اديداس، سامحوني نحي لكم ال zoom. عندنا l'ensemble هذا اديداس اللي كان يدير 95,000 راهو غير ب 75,000. عندنا la robe هذه 75، 95,000 عفوا سامحوني. عندنا هذه 95,000 يجي معها gilet fourrure هذه، يعني ما شاء الله هذه تاني صدقوني الشيء اللي نجيبوه يخلص. عندنا هذا ال MTL هذا تاع الكره اللي كاين يدير 175 راهو غير ب 150,000. هذا واش بقى لنا. عندنا هذوك تاع هذوك survêt sweat ومعها البونطالون تاعها، فيها من 6 سنين حتى ل 10 سنين. هام تشوفوا les couleurs اللي فيها، هذه ب 160,000. عندنا هذه اللي كانت تدير ب 120 راهي غير ب 95، فيها من 4 سنين حتى ل 12 سنة. عندنا هذه تاني l'affaire خاوتي صدقوني، هذه كانت تدير ب 150,000 راهي غير ب 95,000، بها بالبونطالون تاعها، فيها la capuche، فيها les couleurs، حاجة باهيه بزاف ما تندموش عليها صدقوني. surtout هذه شوفوا في les couleurs اللي فيها. عندنا التريكو تاع الصوف هذا اللي كان يدير 65,000 راهو غير ب 50، فيه من 6 سنين حتى ل 10 سنين. هاي les couleurs اللي فيه. عندنا هذاك تاع البنات اللي كان يدير ب 150 في تاع ميكي، بقالنا فيه deux couleurs، فيه ال blanc cassé وفيه الموف. هذاك اللي كان يدير ب 150,000 راهو غير ب 100,000. عندنا هذا ال rose هذا تاع الصوف، هذا تاني كان يدير 75,000 راهو 50,000. شوفوا la liquette هذه تاني راهي فيها راني حطيتها لكم البارح في story. هذه اللي كانت دير ب 140,000 راهي غير 95,000. شوفوا اناقة، شوفوا خاوتي، شوفوا خاوتي. عندنا هذاك ثاني في الشوكة 95. عندنا ال sweat هذاك تاع ال sweat هذاك اللي كان يدير 75، 95 راهو 95. عندنا هادو اللي الخفاف هادو تاع ربيع وقتهم، حاجة original، هادو راهم 95,000. عندنا هادي تاع les bébés فيها من 0 حتى 9 mois، هادي راهي 65,000. Bon خاوتي واش نزيدو نعطي لكم؟ Normalement نعطينا لكم كل جيه، زدنا جبنا لكم هادي، سامحوني ما نعطيها لكم. هادي راهي غير 35. شوفوا خاوتي 35 باطل، صدقوني باطل. بارطاجيو لنا ال live، بارطاجيو بارطاجيو، خلي الناس بكل تستفاد من هذا ال live هذا. نزيد نجيكم منا هادو بكل راهم، هادو بكل راهم ب 100,000. عندنا هادي اللي كانت دير jogging، هادي اللي فيها من 3 سنين حتى ل 6 سنين، كانت دير ب 150 فراهي غير ب 100,000. عندنا هذيك ال vert هذيك راهي 95,000، بها باللي قدامها 95,000 فيها العمر. شوفوا خاوتي هذه كانت دير ب 220,000 راهي غير ب 100,000. Veste jean حاجة ما شاء الله. شوف ها عندنا هذه اللي كانت دير 130 veste jean، هذه كانت دير 130، ها هي كيما قاعدين تشوفوا راهي غير ب 95,000. هاي فيها ال noir وفيها ال bleu الفوق. Veste 100 غرام اللي جاوني البارح واللي خلص ودارت حاله البارح، هذه كانت دير ب 150,000 راهي غير ب 100,000. هام les couleurs اللي بقاو لنا. وهذا واش بقى لنا؟ عندنا هذيك ثاني تاع الباج، هذيك راهي غير ب 100,000. Normalement نعتنا لكم كلش. عندنا هادو اللي نعتنا لكم في ال live اللي فات، هذا 65,000 65,000 65,000 65,000. شوفوا خاوتي، شوف 65. Bon هذه هي خاوتي. نزيدو نجيو نعتو لكم منا هادو اللي شاريو. عندنا هذاك التريكو تاع الصوف هذاك 20,000. عندنا هذا ال bonnet cache-nez 10,000. عندنا البوليرو 10,000. عندنا من هي الفيزو تاع البنات اللي كان ب 20 راهو غير. ماذا بينا نشوفكم بخير ان شاء الله غدوه تفرحونا ان شاء الله. نزيد نذكركم بهذه l'ensemble اللي كانت دير 110 راهي غير ب 85. Bon هذه يا خاوتي، نحتاج ال live هذا تبارطاجيو لنا ال maximum. كيما عودناكم، كي انتم عليكم بال partage وبالزياره في المحل، وحنا علينا بالبضاعه الجديدة. Bon هذه يا خاوتي، normalement رانا عطنا لكم كلش. ماذا بينا نشوفكم بخير في امان الله ان شاء الله، تصبحون على خير.